بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. هذه ورقة بحثية بعنوان الأبعاد الجغرافية للصراع في اليمن، مقدمة لمؤتمر مركز البحث المدافعون عن العدالة للدراسات الاستراتيجية أصام. تأتي أهمية هذه الورقة من أهمية الموقع الجغرافي الذي يحتله اليمن، والذي أكسبه أهمية جيوسياسية على مر التاريخ القديم والحديث. وما يجري اليوم في اليمن لا يكاد يخلو عن هذه الأبعاد، بمعنى أن الجغرافيا السياسية والموقع المتميز لليمن هو الذي استجلب كثيرا من المشاكل لليمن، بما يعرف بأهمية الموقع أو عبقرية الموقع، والذي تحول بفعل ضعف الدولة اليمنية والهيمنة الدولية إلى مشاكل ومصاعب للجمهورية اليمنية يمكن أن نطلق عليها لعنة الجغرافيا. وبالتالي فهذه الورقة هي تبحث تداعيات الموقع الجغرافي على ما يعتمل اليوم من صراع سياسي، وإن كان داخلي لكن له ذات أو ينطلق من أبعاد إقليمية ودولية متضادة ومتنافرة، تسعى إلى تحقيق مصالحها في اليمن. وكلنا يعرف مدى أهمية الجغرافيا، وبالذات الموقع والجيوبوليتيك الذي أصبح أحد أهم مرتكزات السياسة الخارجية للدول، ومحرك مهم في العلاقات الدولية. وأكسبها البعد الجغرافي، أكسب الحراك السياسي أهمية بالغة في التفاعلات السياسية، لا سيما بعدما ظهر مصطلح الحدود البيولوجية الذي أطلق عليها العالم الألماني راتزل، والذي أصبح حدود الدول الكبرى والمهيمنة هي بمدى ما تحققه من مصالح ومنافع. ورأينا هذا الأمر جليا في تصريح بايدن الرئيس الحالي للولايات المتحدة الأمريكية على سبيل المثال، عندما قال إن ما يجري في السودان من أحداث بما فيها سيطرة الجيش في 2021 يهدد الأمن القومي الأمريكي. فعلى أي حال هذه الورقة تنطلق من أهمية الموقع الجغرافي لليمن، وما يكسبه هذا الموقع من أهمية لدى الإقليم ولدى المجتمع الدولي، جعل كثير من القوى سواء الإقليمية أو الدولية تتكالب على اليمن. ما يميز المساحة الجغرافية لليمن، والذي يقع في جنوب غرب شبه الجزيرة العربية من قارة آسيا، بمساحات تقدر ب555 ألف كيلو متر مربع. من المؤكد أن اليمن لا يمتلك جوار متعدد يضعف في مكانة دولته، ولكن أهمية الموقع بالنسبة للناحية الإقليمية والدولية. أما من حيث الحدود فهو لا يحدد اليمن من حيث البر إلا دولتين، الذي هي المملكة العربية السعودية من الشمال، وسلطنة عمان من الشرق، إضافة إلى البحر الأحمر من الغرب، وخليج عدن والبحر العربي، وكذلك المحيط الهندي بالنسبة لجزيرة سقطرى من الجنوب. هذه بالنسبة لمساحة اليمن. لكن كما قلنا موقع اليمن الجيوبوليتيكي أهله إلى أن يكون ذو أهمية دولية كبيرة،
فهو يشرف إشراف مباشر على مضيق باب المندب. هذا المضيق الذي يقسم البحر إلى مضيقين، إحداهما يسمى المضيق الأصغر الذي هو باب الإسكندر، بمساحة أو بأبعاد عن الساحل اليمني تقدر ب3 كيلو متر وعمق 16 كيلو متر، بمعنى أن هذا المضيق صالح للملاحة الدولية، وهو ممر يمني خالص تمتلك اليمن حق السيادة الكاملة عليه. ثم تأتي جزيرة ميون الذي تقدر مساحتها أو ما تمتلكه من أبعاد في البحر بحوالي 5 كيلو. ثم يأتي بعد ذلك المضيق الأكبر الذي تتقاسم اليمن الإشراف عليه مع جيبوتي وإرتريا. هذا المضيق بطول من ساحل جزيرة ميون إلى الساحل الإفريقي 16 كيلو متر، لكن هناك على الجانب الإفريقي 7 جزر بركانية لا تصلح أن تكون مهيئة للملاحة الدولية. تسمى هذه الجزر أو تسمى بالأخوات السبع أو الشقائق السبع، وبالتالي فإن الممر الصالح للملاحة الذي يكون بعمق 300 متر هو الممر الذي من جهة اليمن، وبالتالي فاليمن تتمتع بالإشراف الكامل على هذا المضيق. هذه الأهمية جعلت من اليمن محل أطماع للقوى الدولية على مر التاريخ، سواء القديم أو المعاصر، ورأينا ذلك جليا في الحملات الملاحية والعسكرية التي شنت على اليمن على امتداد تاريخ هذا البلد الذي ضارب أطنابه في جذور التاريخ. بل تشير بعض الروايات إلى أن نبي الله سليمان جهز قافلة بحرية من الرشراش إيلات وأرسلها إلى بلاد أوفيرا لجلب الذهب والسلع التجارية من هناك. هذا ما يروى في سفر التكوين، وإن كان لهذه الرواية غير محققة في القرآن أو السنة، لكنها موجودة كما قلنا في سفر التكوين. بعد ذلك جاء السومريون وحاولوا الوصول إلى المحيط الهندي، وسعت الإمبراطورية والممالك القديمة لتكون لها موطئ قدم في البحر الأحمر، فقد سعى السومريون إلى الوصول إلى المحيط الهندي، ومن ثم إلى الهند والصين وبقية دول جنوب شرق آسيا وممالكها في ذلك الوقت. وكان ما يعرف بتجارة البخور والمر الذي كان يستخدمه القدامى كقربان في المعابد هي التجارة الرائجة بين الشرق والغرب. بعد أن انتهى السومريون جاءوا أيضا البطالمة، وكان لهم أيضا محاولات للهيمنة على باب المندب، وبالذات مع بداية العصر البطليمي عام 323 قبل الميلاد، عندما فتح الإسكندر المقدوني مصر، ومن ثم وصل إلى أن سيطر على الهند، فأراد أن تكون له السيطرة الكاملة على البحر الأحمر وخليج عدن والمحيط الهندي. وبالتالي فقد جهز أسطول كبير بقيادة الأميرال في ذلك الوقت فيليون لاجتياز البحر الأحمر إلى الهند، كما اهتم بطليموس الثاني الذي عاش في الفترة من 285 إلى 246 قبل الميلاد بالملاحة في البحر الأحمر وإقامة علاقات تجارية مع الساحل الصومالي.
ما لبثت أن تطورت إلى هيمنة كاملة ومد نفوذ، بل ووضعوا إشارات على امتداد الساحل الإفريقي للبحر الأحمر ومضيق باب المندب. بعدها جاءت الأطماع الرومانية في اليمن، وبهزيمة البطالمة في مصر وخضوعهم للإمبراطورية الرومانية التي شهدت توسعا كبيرا حتى وصلت إلى الفرات وإلى حدود شبه الجزيرة العربية، كان لابد لها أن تتوجه نحو الجنوب والبحر الأحمر في سعيها للوصول إلى الشرق، فجهزت لذلك الأساطيل واستطاعت أن تصل إلى الهند وتقيم معها علاقات سياسية في ذلك الوقت. ولكن مرورهم في المياه الإقليمية اليمنية جعلهم يخضعون لتقديم الإتاوات والضرائب نظير مرورهم الآمن من هذه المضايق، فاستكثروا على اليمنيين هذا الإجراء وجهزوا جيش كبير يقدر في ذلك الوقت ب10,000 مقاتل من الرومان و1000 من أنباط بترا، واستطاعت أن تصل إلى شمال شرق صنعاء إلى مارب. لكنهم واجهوا أثناء ما أرادوا أن يقتحموا صنعاء وقبل أن يصلوا إليها بحوالي 150 كيلو متر، واجهوا مقاومة شرسة، وفعلا استطاع اليمنيون أن ينتصروا عليهم انتصارا ساحقا، وبالتالي من فر منهم أو نجا بنفسه كان يعتبر هو الهدية التي أوصلوها إلى الرومان في ذلك التاريخ. بعد أن انتهت الحملات والأطماع الرومانية في اليمن، جاء التنافس الروماني الفارسي، ولعلنا نذكر القصة التي أوردها القرآن الكريم عندما سجل موقعة الأخدود في نجران، عندما أوعزت بريطانيا إلى أتباعها في الحبشة، وكان يدعى إمبراطور الحبشة أو المسمى بأبرهة، أن يغزو اليمن. وبالتالي عندما غزا هذا الإبرهة اليمن أراد أن يحول القبلة إلى اليمن، فبنى ما يطلق عليه إلى اليوم بالكنيس في صنعاء، وسير الفيلة لهدم الكعبة، وكان يريد تحقيق عدة أبعاد من هذه الحملة. البعد الأول هو يعني القضاء على الديانة التي كانت سائدة في ذلك الوقت في الجزيرة العربية، وعلى الرمز الديني المتمثل في الكعبة المشرفة. البعد الثاني هو البعد الاقتصادي، القضاء على المركز الاقتصادي الذي كان يتمتع به قريش في ذلك الوقت، والذي كان لهم تجارة عبر اليمن إلى جنوب أوروبا. وأيضا البعد العسكري، هذا التدخل الروماني جعل ملك اليمن في ذلك الوقت، وبالذات في 500 كما تذكر كتب التاريخ 525 ميلادية، بالاستنجاد بالفرس. بعدها عن طريق الملك سيف بن ديزن، وفعلا تم هزيمة الرومان، وتوافدت القبائل العربية لتهنئة الملك سيف بن ديزن على هذا الإنجاز، بل وأرادوا أن يتوجوه ملكا للجزيرة العربية. توضح هذه الأهمية الكبيرة. هذه الأهمية الكبيرة نستطيع أن نقول أن اليمن وقع بين استراتيجيتين تتمحور حولها السياسة الدولية. فكما كان استراتيجية الفرس الشرقية الذي تريد أن تهيمن على البحر الأحمر من خلال الانطلاق من موقعها الاستراتيجي في المحيط الهندي والخليج العربي، أرادت أيضا
رومانيا أن تنطلق من المحيط الإطلنطي والبحر الأبيض المتوسط لتهيمن أيضا على البحر الأحمر. هذه الأهمية ازدادت أيضا بوجود الدولة الإسلامية. ففي أول تاريخ للدولة الإسلامية أمر الخليفة الراشد الثاني عمر بن الخطاب لوالي مصر في ذلك الوقت عمرو بن العاص أن يحفر قناة لتربط البحر الأحمر بالنيل لتسهيل التواصل والملاحة للدولة الإسلامية، لا سيما في ظل تصاعد القراصنة والذي هددوا الدولة الإسلامية وكادوا أن يحرقوا جدة في فترة من الفترات. طبعا قد يقول قائل لماذا لا يحفر قناة السويس؟ كانت هناك فكرة من قبل عمرو بن العاص لحفر قناة السويس، لكن عمر بن الخطاب رفض هذه الفكرة لهيمنة الروم في ذلك الوقت على البحر الأبيض المتوسط، فخشي أن تحفر هذه القناة وبالتالي تكون لها تبعات على الدولة الإسلامية. وظل هذا الصراع بين القوى الدولية على اليمن حتى جاء الصراع ما عرف بفترة الحرب الباردة، وكان اليمن محط لصراع هذه القوى. فكان اليمن في ذلك الوقت مجزأ بين الولاء للمنظومة الغربية والجزء الآخر الجزء الجنوبي يخضع للولاء للمنظومة الشرقية أو منظومة الاتحاد السوفيتي. واستطاع الاتحاد السوفيتي أن يبني قواعد عسكرية هامة متقدمة في سعيه في ذلك الوقت للوصول إلى المياه الدافئة لتظل هذه الاستراتيجية حاضرة في الجغرافيا اليمنية بأبعادها الأمنية والعسكرية سواء من قوى الشرق أو قوى الغرب. اليوم ازدادت أهمية موقع اليمن بحفر قناة السويس واكتشافات النفط في الخليج العربي، والذي يمر من خلال باب المندب 60% من نفط وطاقة العالم. لكن الأهمية الاستراتيجية الذي هي في معادلة الصراع العربي الإسرائيلي هي أن باب المندب إضافة إلى قناة السويس وهي ضمن 4 مضايق تشرف عليها المنطقة العربية. هذان المضيقان هما المضيقان اللذان يخضعان لإشراف عربي كامل بدون أي إشراك دول أخرى من غير المنظومة العربية، مما أكسبه أهمية كبيرة، لا سيما وأن البحر الأحمر كان يمكن أن يكون بحرا عربيا خالصا لولا ذهاب إرتريا بعد تحررها بعيدا عن منظومة الجامعة العربية. ورأينا أهمية هذا البحر الأحمر والمنطقة اليمنية بالذات بما تمتلكه من جزر تصل تعدادها إلى 182 جزيرة. رأينا هذه الأهمية في الصراع العربي الإسرائيلي في عام 1973 عندما أغلق باب المندب ونزلت قوات مصرية في الجزر اليمنية بالتنسيق مع الحكومة اليمنية لمنع الملاحة الإسرائيلية، وكانت من عوامل التي ساعدت على النصر العربي في ذلك الوقت، وتحقق ما سمي بذلك الوقت وما بات يعرف بمعركة العبور. أقول زادت الأهمية اليوم الاستراتيجية في ظل الصراع الذي يدور في فلسطين، ورأينا كيف أن العمليات التي تقوم بها جماعة الحوثي في البحر الأحمر أثرت على المصالح الدولية، فاستجلبت معها كثير من القوى إلى عسكرة البحر الأحمر ليبقى مكان لصراع إقليمي دولي قد لا يكون له تعافي على المدى القريب. هذه الأهمية الذي يكتسبها اليمن ستزداد أيضا مع الاستراتيجية الصينية
لما يعرف بطريق الحرير، وأيضا برجوع القوى الروسية ومد نفوذها إلى القرن الإفريقي وإقامة علاقات عسكرية مع دول القرن الأفريقي، وبالتالي فعلا أصبح محل صراع جديد، إضافة إلى ما نتج عن وجود قرصنة في خليج عدن وفي بحر العرب والبحر الأحمر، وتنامي أيضا جماعة العنف السياسي التي رأينا كيف أوجدت أو أحدثت في عام 2000 حادثة المدمرة كول، واستدعى معها تشكيل قوى دولية. اليوم هناك ما يسمى مجموعة 153 للقوى المشتركة التي تدخل فيها أمريكا وتركيا ومصر والسعودية، 34 دولة بسبب الأحداث التي تشهدها اليمن. وبالتالي ستظل اليمن كما قلنا قديما وحديثا هي محل أطماع لكثير من القوى الإقليمية والدولية، وبالتالي ما لم يكن هناك استراتيجية محلية وأيضا بمساعدة عربية وإسلامية لوضع حد لهذه التدخلات، لا سيما التدخلات الدولية التي أضرت باليمن وستضر أيضا بالمنطقة. وبالتالي فقد رأت الورقة من الأهمية بمكان كخلاصة واستنتاجات لما يمكن أن تقوم عليه الاستراتيجية العربية الإسلامية تجاه اليمن، أنه لا بد من إيجاد مقاربات سياسية تجاه اليمن تجعل من اليمن قوة مضافة في الاستراتيجية العربية والإسلامية، بدلا من تصارع الأجندات التي أسهمت في إضعاف اليمن وضعضعت قدراته. الشيء الآخر لا بد أيضا من مساعدة اليمن في استقراره السياسي ونهوضه الحضاري وبسط سيطرته على بره وبحره، ليكون أيضا قوة تضاف إلى القوة العربية والإسلامية. ولا بد أيضا من استراتيجية عربية وإسلامية لمنع الشطط الديني الإيراني نحو اليمن والجزيرة العربية والمقدسات الإسلامية. أيضا لا بد من مساعدة اليمن في بناء قدراته العسكرية والأمنية في مواجهة القواعد العسكرية الإسرائيلية في المنافذ المقابلة، لا سيما إذا عرفنا أن إسرائيل تمتلك أكبر قواعد لها في البحر الأحمر وفي الضفة المقابلة للساحل اليمني باتفاق مع إرتريا، لا سيما في ميناء مصوع وجزيرة دهلك وبقية الجزر الإرترية. أيضا من الأهمية بمكان الإسهام في وصل اليمن بالقرن الأفريقي عن طريق إما نفق أو جسر بري، إما نفق بحري أو جسر بري، ليربط العالم جميعا باليمن، لما له من أهمية في ربط العالم العربي والإسلامي ببعضه البعض، ومن ثم يكون لها أبعاد عسكرية واقتصادية. هذه هي أهم ما يمكن أن تطرقت إليه هذه الورقة، والذي نأمل أن تكون قد أسهمت ولو بالشيء اليسير فيما يدور في اليمن، واستجرت الموقف في قضايا اليمن من الناحية الجغرافية، أو بالأصح من البعد الجيوبوليتيكي لليمن، الذي نأمل أن يخرج هذا المؤتمر بتوصيات وقرارات يمكن أن تسهم في وحدة الصف العربي والإسلامي نحو قضاياها المصيرية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.